هنا يا البنات حطيت الزيت، شويه زيت واللحم، وقعدت نقلي فيهم كيما هكا. وهنا زدنا حطينا البصله والثوم ونقعدو نقليو فيها حتى تبان البصله واللحم يدي الذوق تاع البصله. قليوها مليح يا البنات، كل ما تقليو مليح كل ما تجي الماكله بنينه. ونزيدو نحطو مغرف غير ربع ملح وشويه فلفل الكحل، شويه حمار ونحركو. بعد نمرقوها بالماء سخون. نزيدو نحطو الطماطم، نحطو جوج مغارف. وهني يا البنات بعد ما طاب كلشي حطيت الحمص من اللخ طايب وخليته يطيب معاه مع المرقه. بنجيبو الثريده نحطو فيها شويه زيت ونخلطوها. بنجيبو الكسكاس نحطو فيه الثريده باش تفور. هو الاولى بعد ما طابت التفويره الاولى هزيناها وفرغناها ونحطو لها شويه ملح وماء. ونخلطو. ما حطيناها الماء والملح خليوها تشيح شويه وبعد نحطوها تفور الفوره الثانيه. وهنايا بعد ما خليناها شاحت شويه نحطوها في الكسكاس باش تفور الفوره الثانيه. هذه ما حطيناها في الكسكاس المره الثانيه باش تفور. فورناها التفويره الثانيه، هزيناها نحيناها فرغناها وصبينا فوقها شويه مرقه واليوم نخلطو فيها كيما هكا. نعاودو نحطوها التفويره الثالثه. وهنايا البنات بعد ما طابت المرقه مع الحمص نحطها فوق الثريده باش نجمرها. وهنا بعد ما طابت وتجمرت نحطها طرف زبده ونحركها حتى تذوب الزبده. وهذا هو الشكل النهائي للوصفه تاعنا تاع الثريده. ما تنساوش ديروا abonner و j'aime وتشاركوا الفيديو مع حباباتكم باش تكبر العائله تاعنا.